عين تبكي وعين تضحك. اسم الموضوع اغتيال السيدة الطيبة أم الرحمة والإنسانية تارا فارس، وصيفة ملكة جمال العراق، الله يرحمها ويحشرها ومكانها في السماء، آمين آمين، والرب راضي عليها آمين. اليوم جاي للكنيسة وبث مباشر على مود السيدة تارا فارس، الله يرحمه ويرحم موتاكم. ونتمنى من كل العراقيين الأصليين اليوم جمعة مبارك عليكم، تصلوا من أجلها، تدعوا لها، كل واحد حسب الطقوس الدينية، يعني كل واحد على دينه وعلى معرفته اللي يعرف شلون يدعي لها أو يصلي لها. أنا هسه بالنسبة لي اليوم راح أصلي لها وندعي لها باسم رب يسوع المسيح، حللوا لي آمن، واشعل لها الشموع على روحها الطاهرة. نعم، لأنه اغتالوها وهي لا ذنب إلها، تارا فارسة عراقية أصلية طيبة. نعم، ويجب من كل العراقيين الأصليين خلوها ببالكم، كل يوم خميس، كل يوم من الأيام يتم اغتيال وتصفية العراقيين الأصليين، وهذا اللي نقول لكم إياه. نعم سيدة السادة، تفضلوا وياي نصلي ونشعل شموع من أجل السيدة تارا فارس، الله يرحمها ويرحم موتاكم. نعم.